الحبايب الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء مثل ما انتم شايفين. شباب نزل عنا اليوم المتجر الغامض تبع العيد. حبايبنا والله كل عام وانتم بالف خير. حبايبنا الكرام كيفكم؟ طمنونا عنكم، ان شاء الله كل شيء تمام. طبعا شباب اليوم عندي زندان الصبح، okay هي انا ها اشتقت للقهوة الصباحية حبايبنا. okay ladies and gentlemen شباب، ما حنطول عليكم كثير، حبينا نشوف هذا المتجر. okay شوف المتجر جديد معلم، ما اعرف كم راح يكون حظي. المهم لنشوف، خلينا نعمل stop. 73، قول لي 73. خلينا ندخل نشوف هذا المتجر حبايبي. okay okay مبدئيا حبايبنا هذا المتجر الثاني النازل يعني. okay طبعا نزل هذا المتجر من يومين ولا ما بعرف من كم. anyway حبايبنا هون عندنا متجر ثاني شباب. هات لنشوف عندنا هذا ال skin الرمضاني، يا سلام. طبعا هذا ال skin شباب او ما بعرف عرفتوه، اول ما ندخل على اللعبة هيك ببين من غير بال game بطالع هذا ال skin. حلو كثير حلو. هات لنشوف في عندنا رومات حلو، 15 room، 20 20 20. قول لي قول لي تمام. بلوس بلوس تمام. شو في هذا؟ okay هذا بنعرفه. شو في هون؟ شو في هون؟ تبعت اي صح، تبع التطوير. okay مبدئيا شباب رح نشتري رومات، تمام. رومات بلزمونا كثير. okay نشتري شوية بطاقات الحاضنة معلم، ضروري يعني ضروري بطاقات حاضنة حبايبنا. نشتري لهون، تعال نشتري هذا كمان بطاقات. هالبطاقات طبعا شباب دائما بجمع البطاقات انا دائما. هذا ال skin هذا شوف عجب عندي اياه ما عندي اياه ما بعرف والله. نفتح اي عندي عندي. okay هذا ال skin هذا ال skin بنت ما عندنا اياه، خلينا نجيبه نحطه على جنب. بلوز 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 بلوز. okay شوف عندنا معلم، عندنا هون 20 badge. والله ليش عادي بحطونا اكثر من هيك. يلا معلش بلوز. okay نشوف شو في ما في كمان حبايبنا هون. ما اعرف اذا في، ما اعرف الصراحة اذا في ال fire pass هون ولا لا، بس حبيبي والله الشباب. okay حذفت 73 تمام. okay let's go نحصل هذا ال skin، نجيب skin هذا معلم. يا سلام عليك. okay بعد شوي ندخل نجربه، شوي ندخل game معلم على رواق. هون معلم شو في عنا؟ عنا هاي بطاقات diamond مثل كل مرة الشباب، مثل كل مرة بطاقات. قول لي شو هذا في جديد هون؟ طول بالك نفتح هيك نعمل هيك، شو راح يطلع لي؟ هدول عرفتوا تبع هذيك الرقصات حلو. بطاقات رومات هدول الزرق معلم حلوات كمان راح نجيبهم تمام. شو في عنا هون؟ لوتشي ايش هذا بنعرفه. هذا اوه هذا يمكن ما عندي. طول بالك نفتح هيك نشوف. يا والله عندي عندي عندي. حلو حلو حلو. اخذنا هون هون في هون كافيه الطايره هاي، عندنا كشمور هون كان محطوط حاطين شباب. لاحظت انه كان في كمان حبايبي، لاحظتوا شيء؟ بهالمتجر الغامض شباب حاطين سكنات، سكنات كاملة يا حبايبي. بالعادة ما بيحطوا ولا كيف انا متخربط ولا شو معنا، بالعادة ما فينا بعرف. okay anyway نجيب هالبطاقات هدول ونجيب كمان skin البنت تبع رمضان. يا سلام مو تبع العيد يعني حبيبي والله. okay هيك طول بالك يا اخي شباب، ركزوا على ركزوا على الايموجي هون، ركزوا على ال skin، تحسوا مو نفس الشيء. هذا اسود طالع اصفر معلم هذا. okay حبيبي والله خلي على جنب تمام. هيك بيكون جبنا شو هذا؟ free في احداث. طول بالك ندخل هون حبيبي والله ما كان حابب يدخل. anyway شباب ندخل هون معلم، اول شيء نشوف skin البنت، نجرب skin البنت شباب بشكل سريع. تمام التمام نشوف الوضع معلم. بعرف يعني مشان والله بعدين اذا ما جربت ما جربت skin ما جربت skin البنت بعدين البنات رح يقولوا عليك ونحن ونحن ونحن. خلص طولوا بالكم ندخل على التدريب على السريع. okay لنشوف ال skin. شوف هذا هو مثلا بتاخذ لكم بال loading. والله حلو شباب، حلو شيء مرتب، شيء مرتب باللوز. okay يا boy يا سلام عليك. تمام التمام. عندنا هذا اللي والله ال skin اخضر اخضر يعني حلو والله شيء ما يا اخي ليش حاسه ال skin كثير صغير يعني شوي القبعة كبيرة بس يعني ال skin كثير صغير معلم يعني والله كثير خفيف. حلو nice تمام التمام شباب. okay نروح على ال skin الشب وندخل شي game هيك معلم صباحي على رواق حبايبنا. يعني اول game شباب، اول game تمام. ندخل game خفيف لطيف على السريع. تعال هون نعمل هيك، شوف حظنا شباب يعني كل مرة معلم امبارح صبح صبحيات دخلنا game. okay طول بالك لا هو بال ما فتحنا للشباب. okay come here baby يا سلام عليك. حلو خلينا نشوف هذا ال skin شباب بالقرب كيف شغله معلم. عن هي الطاقية تبعيته، عنا هاي حلو. الجسم هذا حلو والله، حتى هي اللتمه يعني باين عليها حلو مع حلو. لا والله يعني يا اخي السحاب هذا شو هذا حبيبي والله. anyway سحاب معلم في هون بنطال معلم، خلينا نشوف البنطال معلم. okay بنطال. والله حتى هذا ال skin عليه اللي لابسه يعني طابق طالع مرتب على ال skin هذا. حلو شعراتهم معلم وطاقية وما طاقية باللوز. okay معلم خلينا ندخل نحمل معلم تحمية سريعة معلم. يلا روح معلم solo squad يا اخي، حتى لو كلاسيك حبيبي والله. روح ندخل نجرب الوضع معلم، let's go. صراحة حبايبي يعني القهوة الصباحي شباب يعني طعم حبيبي والله. يا سلام عليك. okay هل قول لي شو هي؟ حلو، تاخذ screenshot ما screenshot. والله باللوز، nice boy. okay تعال من هيك معلم، لازم ناخذ هيك من ورا. ايوه تنزل هيك. يلا يلا cheese، يلا كل يعمل يبتسم معلم. والله باللوز معلم، حلو حلو كثير حلو حبايبي. هات لنشوف معلم، 5 4 3 شو بهي؟ معلم كان عم بيعمل حركات كونغ فو معلم الصبح هذا. خليه وضع relax معلم، خليك relax ابو شوي شوي، خليك relax معلم. okay هذا ندخل نشوف معنا كم مرة قلت معلم اكتبوا بالتعليقات شباب على رواق، تمام؟ يعني مصحصحين جديد، okay مزبطين النوم جديد، الدنيا صبح، تمام حبيبي والله خلصنا وضوضاء، ندخل نلوت على رواق بشيء المنطقة الزرقاء. يعني عليك ننزل منطقة زرقاء شباب لنشوف جبنا ال game، جبناها ما جبناها حبيبي والله. نروح نحط راسنا وننام. okay تمام. عندنا هون اثنين. قول يا زلمة دائما بنسحط هذا النسر يا اخي لما بلعب سولو، دائما دائما. يعني هلا اذا لحقت حالي ورحت لهنيك والله الوضع باللوز. صراحة شباب ال skin ماشي شيء كثير حلو، بس طول بالك معلم. okay وصلنا ب 1000 نجاح. طب قول لي في واحد هون، بسم الله واحد هون يا جماعة حبيبي والله. لك ما بيضرب. شفتك يا ول، شفتك وسمعتك. VSS VSS يهديك ربي. شايفين هذا معلم؟ شايف شايف شو قاعد ايه معلم؟ موت! ما في دم، ما في زفت دم. ركل باللوز. دمي 42 يا جماعة، الوضع خطر يا جماعة. الوضع خطر يا جماعة. الوضع خطر يا جماعة، الوضع خطر. نشوف. 45 يا جماعة، الوضع خطر يا جماعة. No. Okay حبايبي كانت محاولة جيدة يا ستير. Okay يا حلوين. Okay كانت معنا معلم اول محاولة واخر محاولة حبايبنا الكرام. الله يسعد لي اياكم، ما راح نطول عليكم اكثر من هيك يا اساطير. لا تنسونا باللايكات بالشيرات والبارتاجات يا احلى ناس وحبيب والله. وبتمنى لكم يوم سعيد شباب مع العيلة، وكل عام وانتم بالف خير حبايبنا. بارك الله فيكم جميعا، بشوفكم على خير. سلام عليكم.